مدرس هندي يعمل مدرسا في اليمن استطاع بفترة وجيزة أن يتعلم ويتكلم اللغة العربية بفصاحة. المدرس يحكي قصته وقصة كيف تعلم اللغة العربية وكيف تعامل معه اليمنيون رغم أنه جاء إلى اليمن ليعلم اللغة الإنجليزية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا هندي الجنسية، ولكن أحب اللغة العربية. كيف تعلمت اللغة العربية؟ هذه قصة طويلة وظريفة، بس أرويها لكم باختصار. أنا بدأت أتعلم اللغة العربية في الهند في جامعة جواهرلال نهرو، وبعد ما أكملت دراسة ماجستير في اللغة الإنجليزية حصلت على وظيفة في اليمن كمحاضر في إحدى الجامعات الخاصة. رحت هناك، بس ما شاء الله زي ما تعرفون أنتم اليمنيين طيبين جدا جدا ويحبوا يحتكوا مع الشعوب الأخرى، فعلاقتنا مع اليمنيين كانت ممتازة جدا جدا. فأنا بدأت أعيش وأسكن معهم وأخرج معهم، وهكذا بدأت أتعلم اللغة العربية. أنا مش متأكد يعني هل طالباتي وطلابي اللي درستهم اللغة الإنجليزية تعلموا مني شيء ولا لا، بس أنا تعلمت منهم اللغة العربية.